أهلا وسهلا بكم متابعي قناة غموض وحقائق. هل تعرف المشكلة الحاصلة بين روسيا وأوكرانيا؟ إذا كنت لا تعرف، إليك تفاصيل القصة. إنهما الدولتان اللتان كانتا تابعتين للاتحاد السوفيتي قبل سنة 1991. في هذه السنة تفكك الاتحاد السوفيتي، وانقسمت هاتين الدولتين عن بعضهما. ومنذ افتراقهما حلت المشاكل بسبب جزء صغير من الأرض، والذي كان تابعا لأوكرانيا، والتي أرادته روسيا بشدة. في سنة 2005 دخل الجيش الروسي إلى مدينة كريمي وأقام معسكرا بها. في نفس الوقت ترى أوكرانيا أن غالبية حكامها مؤيدين لروسيا، والذي أدى إلى صراعات داخلية وخارجية. وفي سنتي 2006 و2009، أو ما يعرف بأزمة الغاز الروسي، أي الأنبوب الذي يمر من أوكرانيا إلى باقي الدول الأوروبية مع احتفاظ أوكرانيا بنصيبها في الغاز. وعلى ذكر أوروبا، يتبادر إلى ذهننا حلف الناتو، وهو مجموعة من الدول الأوروبية وأمريكا وكندا وتركيا، الذي تأسس بعد الحرب الباردة على مبدأ الدفاع عن البلدان المشاركة وتحقيق الأمن والسلام، أي أمريكا والدول الصديقة ضد روسيا. وبحلول سنة 2008 قرر حلف الناتو ضم أوكرانيا إليه، مما أدى إلى احتدام الصراع بينها وبين روسيا، حيث ظهر ذلك جليا في سنة 2014 من خلال حرب دونباس الأهلية بين معارض ومؤيد لروسيا، وكذلك أزمة معسكر كريمي. وفي أواخر سنة 2021 لاحظت أمريكا حركة عسكرية مشبوهة على الحدود الأوكرانية من الطرف الروسي، فأنكرت روسيا هذه الاتهامات، بل على العكس قدمت احتجاجا رسميا على حلف الناتو بسحب قواتها من بلغاريا ورومانيا، وكذلك إلغاء انخراط جورجيا وأوكرانيا من الحلف. وفي أواسط يناير من هذه السنة، أي 2022، أرسلت روسيا 100,000 جندي للحدود الروسية الأوكرانية. هذا ما يحيلنا إلى القول بأن كل الدول خائفة من نشوب حرب عالمية، وذلك بعد توالي التهديدات من كل الجهات، خصوصا أمريكا، حيث أكد الرئيس بايدن أنه في حال لم يتراجع بوتين عن قراره ستفرض عليه عقوبات اقتصادية شديدة على روسيا، ومن بين هذه الإجراءات فصل النظام البنكي الروسي على النظام البنكي العالمي، أو المعروف بالسويفت. وعلى إثر ذلك قامت أمريكا وإنجلترا وأستراليا بمنادات الدبلوماسيين وعائلاتهم المقيمين في أوكرانيا للالتحاق ببلدانهم. وفي الخطاب الشهير قبل أيام أكد بوتين بشدة على استقلال الجمهورية الشعبية دونتسك والجمهورية الشعبية لوغانسك شرق أوكرانيا بلهجة حادة كأنها إعلان عن الحرب. لماذا؟ ببساطة لأن هاتين المنطقتين مع روسيا. وبعد هذا التصريح القوي فرض حلف الناتو مجموعة من العقوبات على روسيا، من بينها منع السفر من وإلى روسيا، وتوقيف كل التعاملات المالية، وتجميد أرصدة 23 شخصية روسية مهمة، و350 برلماني، و3 بنوك. لكن روسيا لا تبالي أبدا بالعقوبات الاقتصادية نظرا لاستقلالها المالي والاقتصادي، والتي برهنت عليها منذ 2014 وتحت العقوبات المفروضة عليها آنذاك. وكتبرير للتدخل العسكري الذي قام به بوتين يومه الخميس 24 من فبراير من هذه السنة بدونتسك ولوغانسك في أوكرانيا، أنه جاء جراء مكالمة هاتفية متأخرة في الليل مضمونها استنجاد هاتين المنطقتين بالجيش الروسي. لكن مع ذلك وأمام أعين العالم شوهدت انفجارات عديدة في مناطق مختلفة بأوكرانيا، من بينها كييف وعدد من الثكنات العسكرية، تنفيذا لأوامر بوتين الذي يضرب بعرض الحائط كل التهديدات والعقوبات المفروضة على روسيا. برأيك، هل بوتين على صواب؟ وهل هي فعلا إشارة للحرب العالمية الثالثة؟ إذا أعجبك الفيديو لا تبخل علينا بالاشتراك وتفعيل الجرس.